هل غادر الشعراء من متردمي؟ أم هل عرفت الدار بعد توهمي؟ أعياك رسم الدار لم يتكلمي حتى تكلم كالأصم الأعجمي ولقد حبست بها طويلا ناقتي أشكو إلى سفع رواكد جثمي يا دار عبلة بالجواء تكلمي وعمي صباحا دار عبلة واسلمي فوقفت فيها ناقتي وكأنها فدن لأقضي حاجة المتلومي وتحل عبلة بالجواء وأهلنا بالحزن فالصمان فالمتثلمي حييت من طلل تقادم عهده أقوى وأقفر بعد أم الهيثمي حلت بأرض الزائرين فأصبحت عسرا علي طلابك ابنة مخرمي علقتها عرضا وأقتل قومها زعما لعمر أبيك ليس بمزعمي ولقد نزلت فلا تظني غيره مني بمنزلة المحب المكرمي كيف المزار وقد تربع أهلها بعنيزتين وأهلنا بالغيلمي إن كنت أزمعت الفراق فإنما زمت ركابكم بليل مظلمي ما راعني إلا حمولة أهلها وسط الديار تسف حب الخمخمي فيها اثنتان وأربعون حلوبة سودا كخافية الغراب الأسحمي إذ تستبيك بذي غروب واضح عذب مقبله لذيذ المطعم وكأنما نظرت بعيني شادن رشأ من الغزلان ليس بتوأمي وكأن فأرة تاجر بقسيمة سبقت عوارضها إليك من الفم أو روضة أنفا تضمن نبتها غيث قليل الدمني ليس بمعلمي جادت عليه كل عين ثرة فتركنا كل حديقة كالدرهم سحا وتسكابا فكل عشية يجري عليها الماء لم يتصرمي وخل الذباب بها فليس ببارح غاردا كفعل الشارب المترنمي هزجا يحق ذراعه بذراعه قطح المكب على الزناد الأجذمي تمسي وتصبح فوق ظهر حشية وأبيت فوق سرات أدهم ملجمي وحشية سرج على عبل الشوى نهد مراكله نبيل المحزمي هل تبلغني دارها شدنية لعنت بمحروم الشراب مصرمي خطارة غب السرى موارة تطيس الإكامة بذات خف ميثمي وكأنما أقص الإكامة عشية بقريب بين المنسمين مصلمي تأوي له قلص النعام كما أوت حزق يمانية لأعجم طنطمي يتبعنا قلة رأسه وكأنه حدج على نعش لهن مخيمي صعل يعود بذي العشيرة بيضه كالعبدي ذي الفرو الطويل الأصلمي شربت بماء الدحردين فأصبحت زوراء تنفر عن حياض الديلمي وكأنما تنقى بجانب دفها ال وحشي من هزج العشي مؤومي هر جنيب كلما عطفت له غضب أتقاها باليدين وبالفم أبقى لها طول السفار مقرمدا سندا ومثل دعائم المتخيمي بركت على ماء الرداعي كأنما بركت على قصب أجش مهضمي وكأن ربا أو كحيلا معقدا حش الوقود به جوانب قمقمي ينبع من ذفر غضوب جسرة زيافة مثل الفنيق المكدمي إن تغضي في دوني القناعة فإنني طيب بأخذ الفارس المستلئمي أثني علي بما علمتي فإنني سمح مخالطتي إذا لم أظلمي فإذا ظلمت فإن ظلمي باسل مرم مذاقته كطعم العلقم ولقد شربت من المدامة بعدما ركد الهواجر بالمشوف المعلم بزجاجة صفراء ذات أسرة قرنت بأزهر في شمال مفدمي فإذا شربت فإنني مستهلك مالي وعرضي وافر لم يكلمي وإذا صحوت فما أقصر عن ندا وكما علمت شمائلي وتكرمي وحليلي غانية تركت مجدلا تمكو فريصته كشبق الأعلم سبقت يدايا له بعابل طعنة ورشاش نافذة كلون العندم هل لم سألت الخيل يا ابنة مالك إن كنت جاهلة بما لم تعلمي إذ لا أزال على رحالتي سابح نهد تعاوره الكمات مكلمي فورا يجرد للتعاني وطارة يأوي إلى حصد القسي عرم رمي يخبرك من شهد الوقيعة أنني أغشى الوغى وأعف عند المغنم ولقد ذكرتك والرماح نواهل مني وبيض الهندي تقطر من دمي فوددت تقبيل السيوف لأنها لمعت كبارقي ثغرك المتبسم ومدجج كره الكمات نزاله لا ممعن هربا ولا مستسلم جادت له كف بعابل طعنة بمثقف صدق الكعوب مقوم برحيبة الفرغين يهدي جرسها بالليل معتس الذئاب الضرم فشككت بالرمح الأصم ثيابه ليس الكريم على القنى بمحرم فتركته جزر السباع ينشنه يقدمنا حسن بنانه والمعصم ومشك سابغة هتكت فروجها بالسيف عن حامل حقيقة معلمي رابض يداه بالقداح إذا شتى هتك غايات التجار ملومي لما رآني قد نزلت أريده أبدى نواجده لغير تبسمي فطعنته بالرمح ثم علوته بمهند صاف الحديدة مخذمي عهدي به مدى النهار كأنما خضب البنان ورأسه بالعظلم بطل كأن ثيابه في سرحة يحذن على السبت ليس بتوأمي يا شات قنص لمن حلت له حرمت علي وليتها لم تحرمي فبعثت جاريتي فقلت لها ذهبي فتجسسي أخبارها لي وعلمي قالت رأيت من الأعادي غرة وشات ممكنة لمنه مرتمي وكأنما التفتت بجيد جداية رشأ من الغزلان حر أرثمي نبأت عمرا غير شاكري نعمتي والكفر مخبثة لنفس المنعمي ولقد حفظت وسات عمي بالضحى إذ تقلص الشفتان عن وضح الفمي في حومة الموت التي لا تشتكي غمراتها الأبطال غير تغمغمي إذ يتقون بي الأسنة لم أخم عنها ولكني تضايق مقدمي ولقد هممت بغارة في ليلة سوداء حالكة كلون الأدلمي لما سمعت نداء مرة قد على وابناء ربيعة في الغبار الأقتمي ومحلم يسعون تحت لوائهم والموت تحت لواء آل محلمي أيقنت أن سيكون عند لقائهم ضرب يطير عن الفراخ الجثمي لما رأيت القوم أقبل جمعهم يتذمرون كررت غير مذممي يدعون عن ترى والرماح كأنها أشطان بئر في لبان الأدهمي ما زلت أرميهم بثغرة نحره ولبانه حتى تسربل بالدمي فازور من وقع القناة بلبانه وشك إلي بعبرة وتحمحمي لو كان يدري ما المحاورة اشتكى ولكان لو علم الكلام مكلمي ولقد شف نفسي وأبرأ سقمها قيل الفوارس ويكا عن ترى أقدمي والخيل تقتحم الخبار عوابسا من بين شيضمة وأجرد شيضمي ذلل ركابي حيث شئت مشايعي لبي وأحفزه بأمر مبرمي إني عداني أن أزورك فاعلمي ما قد علمت وبعض ما لم تعلمي حالت رماح أبني بغيض دونكم وزوت جواني الحربي من لم يجرمي ولقد خشيت بأن أموت ولم تدع للحربي دائرة على أبني ضنضمي الشاتمي عرضي ولم أشتمهما والناظرين إذ لقيتهما دمي إن يفعل فلقد تركت أباهما جزر السباعي وكل نصر قشعمي شكرا للمشاهدة